السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. وصلنا للدرس ديال التشيز كيك. دونك هذا سان كاطو كلاص اللي غنديروه في واحد المول. غادي تكون لاباز ديالو ان بيسكوي، يعني بحال هذا مهشي، وغنديرو الطبقة الأولى، وفوق منه غادي تكون لاموس او فخوماج، يعني طبقة ديال لاموس او فخوماج، وندخلو كلشي كونجيلاتور نغدليه. تنفينيوه بثلاثة الحوايج من الفوق. لو كلاصاج ديال التشيز كيك هو سان كاطو بالفرماج بطبيعة الحال، بالماسكاربون. الا ما عنديش ماسكاربون نقدر ندير جبلي واحد، ما عنديش جبلي ندير 4 ديال البيرلي ديال الجبن. الوغ لا فينيسيون ديالته ما تيخصنيش ندير فوق منه الشوكولا مع الفرماج ما تيمشيش. دونك خصني ندير شي حاجه فيها لاسيديتي، الحموضه. يمكن ندير ان كلاصاج تاع فرومبواز كيجي معاه واعر، تيمكن ندير ان كلاصاج تاع سيترون تيجي معاه حتى هو واعر، وتيمكن ندير غير الفاني الا ما لقيتش، ولا ندير غير الكراميل. هادو اختيارات. الشوكولات كيبقى اخر اختيار، ما تيمشيش مع التشيز، ملي اللي بغا يديرو يقدر يديرو. رقم واحد هو الفرومبواز والسيترون، تيمشيو معاه بشكل كبير. وبيان سور اللي بغا يزيد فاني من الفوق يديرو، اللي بغا يدير كراميل. هادو اختيارات الثانيين. اخر اختيار هو الشوكولا، ما تيمشيش مع التشيز مع الفرomاج. وباش كيمتاز هذا لو كاطو هذا، باش كيمتاز فيه واحد التداخل، واحد لا كونفيزيون تاع الاذواق، فيه واحد التداخل ديال الاذواق. عندنا فيه لاسيديتي، الحموضه ديال الفرماج، عندنا فيه الملوحيه ديال الفرomاج، عندنا فيه الحلاوه ديال لو بيسكوي والعسل ولا كريم ولو سكر. دونك كاين واحد لو ميلونج، واحد الخليط ديال الاذواق اللي هو الحموضه ديال الحامض مع الملوحيه ديال الجبن مع ديك الحلاوه ديال السكر والعسل. تيكون واحد لو فيه بارفي هائل واعر وتيجي زوين. دونك على بركه الله نبداو باول مرحله اللي هي البسكوي. نشوفوا المقادير ديالو بالطريقه. اول حاجه غنبداو الطبقه ديال البسكوي. نقدروا نديروا 250 غرام من هذا البسكوي هذا. كيف يمكن لي ندير غير داك هنريس العادي اللي كيتباع في الاسواق، ناخذ منه 250 غرام نهشيه. كاين اللي تيطحنوا تيرجعوا بودر، تيرجعوا غبره، وتيزيد عليه الزبده دايبه. في هذه الحاله هذه تولي بحال شي عجينه، ما زوينش. نخليوه حنايا مهرمش يكون هاشي، باش الا خلطنا مع الزبده دايبه ودرنا به طبقه فاش ناكلو نلقاو مقرمش، نلقاو كروستيون. دونك جو بريفير نديرو البسكوي يكون هاشي. هاشي سافو دير مهرمش مع الزبده دايبه. العسل اختياري، العسل هنايا اختياري، 50 غرام ديال العسل اختياري. بغيتو تضيفوه ضيفوه، ما بغيتوش تضيفوه نقصوا الحلاوه، ما كاينش مشكل. هاد 250 غرام على 200 غرام على 50 غرام ثلاثه بهم، تنخلطهم في واحد لاباسين وتنخوي كلشي في هاد الاطار هذا اللي تنكون اصلا مفرش فيه بابي كويسون. تنخوي كلشي، تندير الطبقه الاولى تاع لو بسكوي، تندخلو الثلاجه يبرد، وندوزو ليطاب الثانيه اللي غيكون فيها لا مورانغ، غتكون فيها لا باتا بوم، كريم فريش والفرomاج. 4 ديال لي زانغريديون بطبيعه الحال، والجيلاتين غنخلطوهم نحصلوا على ايموس وفرomاج. نخويو كلشي فوق لو بسكوي، ندخلوه يتكونجلا، والفينيسيون غدلي ان شاء الله. اذا عندنا 150 ديال لو بسكوي ديالنا. الزبده ديالي ها هي 200 غرام زائد العسل. قلنا غادي نضيف واحد 50 حتى هي ديال العسل. نحيدو لاطاغ دائما. هنا بغيت نوريكم كيفاش يمكن لي نحيد لاطاغ. مثلا لاحظوا معايا، الا جيتو وشعلتو الميزان ديالكم، لاحظوا شنو تيوقع. تيكون فيه صفر. كنحط انايا لا كاسرول ديالتي، تتبان لي 530. نضرب هاد دي ا ار او، هاد دي ا ار او تترجع ليا الميزان للصفر، تيرجع للصفر. ومن بعد تنضيف داكشي اللي بغيت. نضيف واحد 50 40 52 با بروبليم، ما كاينش مشكل. وندير كلشي فوق النار. غادي ندوبو هاد لو بوغ هذا فوق النار ونضيفو على هذا. من بعد ما نكونو هرمشناه مزيان، هاد لو بسكوي يكون تهشى مزيان، ونخلطو كلشي. اذا كيف تلاحظوا غادي نحاول نضرب هاد لو بسكوي مزيان، يولي كله مهرمش، يولي كامل مهرس دي بتي مورسو. نقدر الا درتو في طحانه اللي كتميكسي ليا لي بسكوي، يقدر يولي بودر. دونك فقط نطحنو بهاد الطريقه هادي ويرجع كامل هاشي دي بتي مورسو. اذا بعد ما تذوب الزبده ديالنا مع العسل اللي ما تيذوبش الحلاوه ينقصوا، ماشي ضروري، هو غير اختياري. ضروري تكون عندي الزبده ديال العبار، ما ديروش مارغرين، يكون عندي العسل ديال العبار. ونضيفو على هاد البسكوي هذا بحال هكا. لاحظوا دونك انا خويت تقريبا لو بور ديالي كامل مع لو بسكوي. غنخلط مزيان، خاصني كاع لو بسكوي ديالي كله يتزق، ما تبقى حتى شي حاجه ناشفه، باش ملي يبغيو يتسوداو ليا في الثلاجه يشدوا مع بعضياتهم، ماشي نبدا نقطع لو بسكوي ويبدا يطيح ليا الخليط مفرتت. دونك فوالا. عندي دابا هاد لي مورسو تاع لي بسكوي ها هما فازقين بالزبده من برا، ولكن من القلب ديالهم لاحظوا ناشف من الوسط.
دونك ملي غنكون كناكل غادي نلقى لو بسكويت ديالي الي كروسيون الي كراكون، وهكذا نقدر نخدم به مرتاح. دونك غنخويه في المول ديالي كامل ونحاول نقادو بلا كويير لداخل وسط من لو سيركل ديالي. بالنسبه للقطر ديال لو سيركل تكون عندي واحد 24 حتى 26، ما تكونش اكثر من هاد 24 26 في القطر باش ما يجينيش الطبقه تاع البسكوي رقيقه بزاف. فوالا هي تقادات بلاصتها فوق ان بابي كويسون طبيعه الحال. غندخلو لو بسكوي ديالنا وندخلو كلشي في الثلاجه يبرد. يمكن لي ندير الا بغيت اقل من 24 نجمع لو سيركل ديالي ويكون عندي كاطو ديالي صغير بهذا الشكل. دونك هادو كلهم اختيارات باش ما كان القطر صغير باش ما الطبقه تاع البسكويت تجي عاليه. دونك هنا عندنا تقريبا 22 حتى 24 في القطر ديال لو كاطو، وندخلوه للثلاجه الكونجيلاتور يبرد. حابين ما نوجدو لا موس ونخويو عليه. اذا هنا وصلنا لا مورانغ. من بعد ما درنا البسكوي ديالنا يبرد غنصوبو اي مورانغ 3 ديال ابيض البيض، 200 غرام ديال السكر سنيده ولا سكر كلاصي بحال غنديرهم فوق الباماري بجوج حتى يسخنوا مزيان، ونديروهم في العجانه افيك ان فو ويطلعوا. هنايا عندنا جوج شروط دائما تنهضروا عليها اساسيه، الا ما احترمتوهاش ما كايناش على سميتها مورانغ. حتى قطره الماء ما تكون عندي في الماتيريال ديالي. كاين اللي غيقدر ينشف الماتيريال ديالو كامل ويمشي يغسل هاد البيضه هادي ويهرسها، ما درتي والو. دونك خاصها تنشف تكون ناشفه، ما تكونش فيها حتى قطره ديال الماء، حيت الا كانت فاسقه وهرستيها وديك الماء ديالها قاس البلون دوف مشى كلشي. دونك الله يخليكم الفو فيغ اتونسيون، خصنا نردو البال مزيان. هاد لي ديتاي راه مهمين. ملي كنت تنصفي البيض الا داز مع الصفر واخا نعرف نعاود، لانه الصفر الا داز مع البيض كيخسر ليا كلشي. دونك 3 ديال ابيض البيض، 200 غرام ديال سكر كلاص ونديرهم فوق ان باماري. اذا 3 ديال ابيض البيض، 200 غرام ديال السكر كلاص ولا سنيده بحال غنخلطهم مزيان وغندير كلشي فوق ان باماري. ها هو عندي فوق الباماري، ونبقى تنحرك ما نحطش فوق النار مباشره. فوق الباماري نخليها حتى تسخن مزيان لا باسين ديالتي، وندير الطراب ونطلع لا مورانغ ديالي. دونك نخليها واحد 4 حتى 5 ديال الدقائق تسخن ليا لا باسين مزيان ونطرب كلشي يطلع. اذا لا مورانغ ديالتنا هي فوق الباماري كتسخن، نخليوها تسخن مزيان فوق الباماري، ما نحطوش فوق النار مباشره. نصوبو اون باتابومب ولا اون اباغايا بومب كتكون من السكر والماء واصفر البيض، 3 الحوايج. 3 ديال اصفر البيض ها هما عندي هنايا 3 بلون دوف وكاسرون اون كاسرول جون دوف باردون، اون كاسرول غندير فيها 100 غرام ديال السنيده. هنايا 100 غرام ديال السنيده الماء بلا عبار. اش غادي ندير؟ غادي نهز الماء ونفزق هذا لو سكر هذا نمسح الجوانب. هنا عندي جوج شروط اساسيه خصني نحصرهم، عندي جوج ديال لي كونديسيون اساسيين. خصني داك لو سكر كله يكون فازق، ما تبقى عندي حتى شي حبه ناشفه، وخصني نمسح الجوانب ديال لا كاسرول من السكر ونحط كلشي فوق النار. من بعد ما يدير الغليان، من مورا الغليان بواحد 3 ديال الدقائق غادي نضيفو على اصفر البيض وانا تنطرب اصفر البيض. دونك غادي نخوي لو سيرو ديالي وانا تنطرب اصفر البيض حتى تطلع ليا لا باتابومب ونخلطوها. من بعد نشوفوا من بعد كيفاش غادي نديروها. دونك بعد ما نصوبوا لا مورانغ نصوبوا لا باتابومب. اذا لاحظوا معنا ها هي لا مورانغ ديالتنا سخنات مزيان، خاصها تسخن مزيان كي قلنا. غادي نديرو فيها مباشره، ما نخليوهاش تبرد، مباشره غنديرو فيها الطراب ديالها ونكبوها في العجانه ونخليوها تطلع. الا ما كانش عندي العجانه ندير فقط باتور الكتريك وطلع ليا لا مورانغ ديالتي سرعه قصوى ماكسيموم. قلنا 100 غرام ديال السكر غنضيفو عليها شي شويه الماء بارد بلا عبار، نديروها فوق النار، و3 ديال اصفر البيض غادي نطربوها بالطراب حتى تطلع ونضيفو عليها لو سيرو. دونك هانتوما 3 ديال اصفر البيض ها هو. غنديرو طراب كهربائي، غادي نضيفو السكر ديالنا 100 غرام، غنضيفو عليه شي شويه الماء لاحظوا ونحرك. ندير سكر كلاصي ولا سنيده بحال نحرك. نتاكد بانه السكر ديالي كله داب مبقات فيه حتى شي حاجه، وندير يدي في الماء ونمسح الجوانب بحال هكذا، ما نخليش السكر في الجوانب. ندير ان بانسو ولا فقط ندير يديا نمسح ونحط فوق النار، وفي نفس الوقت نبدا تنطرب هذا بجون دوف بالطراب كهربائي. اذا لاحظوا معنا لا مورانغ ديالتي هنوريها لكم، ها هي وجدات. لاحظتوا بعد ما وجدت لا مورانغ بهذا الشكل هذا، فوالا ها هي لا مورانغ ديالتي واجده. ندوز نوجد لو سيرو، نحاول نمشي مرحله بمرحله. نوجد لو سيرو هو شحال عليه ونحاول نبدا تنطرب الصفر
اذا تنطلب اصفر البيض والسيرو ديالي يشعل غير يدير الغليان ويزيد 2 دقائق على الغليان، نزيدو على جون دوف ديالي. هنا تنصحكم ما تخدموش بهذه الطريقه هذه فيرتيكال، ميلوا هاد لاباسين ديالكم وخدموا الماكله ديالكم، خدموا الطراب باش يهبط عندي البيض ونقدر نحكم فيه. بالطريقه هذه حتى تيطلع لي اصفر البيض ونضيف عليه السيرو، غيكون حتى هو غلا ويتلاقاو مع بعضياتهم واجدين بجوجهم. اذا لاحظتوا اصفر البيض كي تيولي لو سيرو ديالنا هو طاب، غادي نخلطوهم وما نزقوش من التحراك، غادي نديرو الطراب ديالنا في سرعه قصوى ونضيفوا عليه لو سيرو. فوالا لاباط البوم ديالنا تقالت واحد شويه، قلت لكم تبقاو كنخدموها تقريبا. من بعد تنزيدو على السيرو واحد 2 دقائق حتى 3 ديال الدقائق، ومن بعد غادي نضيفوها على لا مورانغ ديالنا. فوالا دونك لاباط البوم ولا مورانغ غنخلطوهم بجوجهم ونحركوهم ونخلوهم جانبا وندوزو للمرحله الثالثه. اذا عندي الماسكاربون تا هو جبدتو دابا، زائد لاباريبون زائد لا مورانغ. فوالا لا مورانغ اللي وجدناها ها هي، زائد لا باتابون ها هي، زائد الماسكاربون غنضيفو عليهم بثلاثه ونخلطوهم. ما نخافش منها من لاباري انها طيح ليا. لاحظوا دونك غادي نضيف لا باتابون ديالتي على لا مورانغ ونخلط لو ميلونج ديالي ونزيد عليهم لو ماسكاربون الفرomاج تا هو. اللي ما عندوش هاد الماسكاربون تيمكن ليه يدير جبلي، داك الجبن ديال الجبلي راه كيتباع عند البقال. دونك يا اما نديرو الماسكاربون يا اما نديرو فيلادلفيا، هادو انواع ديال الفرomاج. لاحظتوا كيفاش كيكون. وكاين اللي قبل ما يزيد هاد الفرomاج هذا لاحظوا شنو تيدير ليه، غنوريكم مزيان اشنو كيدار ليه قبل ما نخدموه. كاين اللي تيطربو بالطراب كهربائي عاد كيضيفو. انا نوريكم العمليه. كاين اللي تيخدم هاد الماسكاربون مزيان، كاين اللي تيضربو مزيان بالطراب باش يطلق مزيان. بهاد الشكل هذا. ومن بعد كيضيفو على الخليط وتنخلطو كلشي. شري شاهد. اوكي دونك تنضيفو على لو ميلونج. لاحظوا تنخلط كلشي. وهكذا تنكون حصلت على المورانغ زائد لا باتابون زائد لو فرomاج. اذا بقايا في المقادير جوج حوايج نوجدهم. من بعد ما وجدت لا مورانغ ولا باتابون والفرماج خلطتهم ماسكاربون. اللي ما عندوش ماسكاربون يعوضوا بجبلي واحد، تقدروا ديروا جوج باش يكون فرماج كثير، جوج جبلي. اللي ما بغاش ما عندوش هاد الجوج يدير بيرلي، 4 ديال بيرلي بالجبن مسوسين ولا حلوين ما كاينش اشكال. دونك من بعد ما نخلطوا هاد الثلاثه اللي هما الجبن زائد باتابون زائد المورانغ ها هما خلطناهم. ما كاينش من تحت للفوق، خلطهم مزيان ونخليهم جانبا. غادي ندير 5 تاع لي فوي دو جيلاتين ها هما في الماء يرطبوا. ومن بعد ما ندير 5 تاع لي فوي دو جيلاتين غادي نطلع نصيفط على كريم فريش بدون سكر. وانتم غتقولوا لي علاش ما درتش السكر، لانه عندي المورانغ حلوه، عندي لا باتابون حلوه. اذا من الافضل ندير كريم فريش بدون سكر باش
نحصل على ان كاطو يكون متجانس في المذاق. دونك 5 تاع لي فو دو جيلاتين غنديرهم يرطابوا. هنا غنوريكم كيفاش يمكن ليا ندخل الجيلاتين مع الخليط. ردوا البال فاش ندوبوا الجيلاتين غنوريكم، غنديروها في الماء حتى طاب ومن بعد ندوبوها. بما تذوب لينا الجيلاتين في الماء نطلعوا لا كريم فريش. اذا كيف قلنا بقاتنا لا كريم فريش بدون سكر نطربوها، والجيلاتين درناه في الماء باش يرطب. كريم فريش ما بغيتهاش تكون متماسكه، غير تكون فويتي، غير طلع شويه نحبس. فوالا ها هي الكريمه ديالنا طلعت، ماشي متماسكه بزاف لدرجه انها دوز من وسط لابوش، لا بغينا غير تكون شويه شاده في راسها. ونخلطوها مع الخليط اللي صوبنا توتالور، نخلطوها مع لو ميلونج اللي درنا توتالور. دونك غنخوي لا كريم فريش كلها على الخليط ديالي. كي كنقول لكم بالنسبه للتشيز كيك ما عنديش شي لاباري اللي تنخافها طيح ليا. دونك لاحظوا غنخلطوا لو ميلونج ديالنا كامل بهذا الشكل هذا. لاحظوا انا دابا حصلت على ان غاتو او فروماج، باقي خاصنو غير الجيلاتين يدخل فيه. غنوريكم الطريقه باش غادي ندوبو لا جيلاتين. لاحظوا معايا شي معلقه وكاسلي. لاحظوا معايا هنا الجيلاتين غنديرها في الماء، غنديرها في كاسرونه من ندير معاها معلقه صغيره ولا 2 معالق ديال الماء بهذه الطريقه. لاحظوا ندير معاها المعلقه الاولى، الثانيه 2 معالق صغار ديال الماء، نعصرها مزيان وندير معاها 2 معالق صغار ديال الماء ولا معلقه وحده كبيره، ونحط كلشي فوق البوطه ونبقى تنحرك. علاش كندافو فيها داك شويه ديال الماء، معلقه الماء، باش ملي نبغيو ندوبوها ما تبقاش كتلصق ليا في لا كاسرول. تقدر تذوب وتبقى تتحرك. لاحظوا ها هي كتذوب فوق النار، ما نحطهاش نشعل عليها ونخليها بوحدها. اتونسيون هنا نبغيكم تردوا البال مزيان، راه غير شويه الحراره غتذوبها. هي راه دابت، نعاود نحطها بحال الشكلاط شويه الحراره، ولكن نتاكد بانه لي فو دو جيلاتين ديالي كلهم فزقوا، ماشي نخشي الجيلاتين النص ديالو يفسق والنص يبقى خارج. دونك خاصني نتاكد بانه الجيلاتين ديالي كلها فزقات، ونديرها في واحد 2 معالق ديال الماء نضيفهم ليها، ونديرها فوقها فيها مهيله بزاف مع التحراك. ها هي دابت. دابا الا مشيت حتى خويت لا جيلاتين ديالي على هذا الخليط غيخسر ليا كلشي، غيولي عندي خيوطه ديال الجيلاتين وسط من لاموس وغتولي محببه. دونك باش نتفادى هذه المساله ردوا معايا البال. هنا عندي كريم فريش، عندي فرماج، عندي لا باتا بومب، وعندي لا مورينغ. هنا عندي لا جيلاتين بغيت ندخلها مع الخليط. شوف واش غندير، غنهز من الخليط واحد 2 كورنات ولا 3، نعمرهم بهذا الشكل هذا. لاحظوا معايا ونحرك كلشي. ولا دازت الضروره انني نرجع شويه فوق النار، نرجع شويه فوق النار باش يتخلط لي الخليط يتجانس كله، ما يبقى عندي حتى شي خيط. لاحظوا ما نطيبهاش بزاف، غير ندوبها شويه. دابا ها هي لا جيلاتين لو شوك ديالها تهرس، لانه الجيلاتين سونسيبل للبروده. عندي الكريم فريش بارده هنا، الا قاستها في البلاصه تتقسح ليا. دونك خاصني باش تبقى عندي انا ان كريم ليس متجانسه ندير هذه العمليه هذه. لاحظوا ونخوي دابا كلشي ونخلط شويه عليا من تحت لفوق. هاني حصلت على لا موس فروماج. نجيبوا المول. حصلت على لا موس فروماج بطبيعه الحال اللي غادي نخويها وسط من المول، نسدو وندخل كلشي الكونجيلاتور. دونك ها هو بسكوي ديالنا برد. لاحظوا البسكوي ديالنا برد لان درناه في المجمد، برد لينا. هذه الزبده تعجلت ليا في الجناب. غادي نخوي دابا هذا الخليط هذا هنايا، نسد لو كاطو ديالي وندخلو الكونجيلاتور يبات ليله كامله. كيف قلت لكم غنخوي لا موس كلها او فروماج. قلنا هنا عندي اول حاجه درتها هي لا مورينغ، تبعت ليها لا باتا بومب، تبعت ليهم لا كريم فريش، خلطتهم كاملين، زدتهم الفروماج، خلطنا كلشي بربعه، ومن بعد زدناهم الخامسه هي لا جيلاتين. وريتكم الطريقه باش كنخلطوا لا جيلاتين. من بعد ما ذوبنا لا جيلاتين في الكاسرونه، هزينا من هذا الخليط هذا، حركنا مزيان ورجعنا كلشي. علاش درنا هاد العمليه هذه؟ باش داك لو شوك تيتسمى لو شوك ما بين الجيلاتين والكريمه بارده ما يتلاقاش وما تهرش ليا، ما تقسحش، يولي عندي خيوطه. ما بقى لي الا انني نخوي هاد الكريمه كلها وسط الاطار، نسد عليها وندخل المجمد ليله كامله. وما بقى لي اخواني اخواتي الا نقول لكم شكرا لكم. نتمنى والله ان هذا الدرس ديال التشيز كيك يكون واضح، ونشوفوا لكم ان شاء الله ديال لو كاطو ديالنا.
السلام عليكم ورحمة الله. وصلنا للفينيسيون ديال تشيز كيك بالفرomage. غنديرو بالكلاصاج فريز. غنديرو فريز طبيعي 250 غرام مع 100 غرام ديال السنيده. دونك غنديرو فريز طبيعي وسنيده فوق النار حتى يغلاو مزيان فوق النار حتى يديروا الغلايه مزيان. ومن بعد نطفيو عليه، نعصرو 3 تاع لي فوي دو جيلاتين، نلوحوهم في هذاك الكلاصاج وهو سخون، يذوب كلشي، نخليوه يبرد واحد شويه غير يهبط شويه الحراره ديالو، ونطحنو كلشي نخويه فوق لو كاطو. ما غاديش نغلفو به لو كاطو، وانما نخويه فوق من لو كاطو ونحيدو ليه المول من بعد ما يبرد لو كلاصاج ونقدموه. ما تدير ليه لا ديكور لا تزيين لا والو، تمشي سامبل لو كاطو ديال تشيز كيك. دونك عندنا الفريز ديالنا والسكر هنايا 250 غرام تاع الفريز و 100 غرام ديال السنيده ديال السكر، نديرهم فوق النار ونخليهم يغلاو مع بعضياتهم. وقلنا 3 تاع لي فوي دو جيلاتين نديروهم في الماء وسط شي كاسرول ديال الماء بارد باش يطابو. بعد ما درنا الفريز والسكر فوق البوطه غادي نديرو لي فوي دو جيلاتين ديالنا في الماء. وهنا واحد النقطه مهمه غنهضروا عليها ديال الجيلاتين ما عمري ما نديرو في الماء ونمشي نخليه مده طويله. يعني الا خليتو ما بطلو شنو تيوقع ليه؟ تيبدا تيتفرتت، من بعد كيقدر يذوب. ملي بغينا نجي نجبدو غنلقاه ما بقاش كله تفرتت. دونك مره تنقلب الجيلاتين ديالي، الا بان ليا فزق نحيدو نصفيه ونخليه جانبا حتى نوصل عليه. دونك ما خصش الجيلاتين يفوت 2 دقائق في الماء. فوالا دونك من بعد ملي تيدير لينا الكلاصاج ديالنا الغلايه تنخليو تتحيد الكشكوشه الحمراء، هاد لاموس هاد الرغوه نخليوها تنقص مزيان تهبط. ومن بعد نلوحو فيه لي فوي دو جيلاتين ونطحنو كلشي بميكسور، وغادي يولي عندي ان كلاصاج واجد. نحاول ما امكن هاد الرغوه نخليها تنقص تقال، ما تبقاش خفيفه بزاف، في الوقت اللي تهبط يكون الكلاصاج واجد. اذا بعد ما تيدير لو كلاصاج ديالنا تيسخن مزيان تيطيب واحد شويه. دونك ها هو لو كلاصاج فريز ديالي طبيعي ناتوريل. تنلوح فيه لي فوي دو جيلاتين وهو سخون، نحرك باقي فيه دي مورسو ديال الفريز هو ولا ثقيل. يمكن نزيد فيه شويه تاع لاغوم فرومبواز لا بغيت، الا بغيت ما بغيتش بلاش. دونك هذاك اختيار. يمكن ليا نضيف ليه شي شويه ديال الفرومبواز بحال هكذا لاغوم الروح، ماشي بودر وانما اغوم. اختيار، الا بغيت نضيفو ليه غنحاول نضيفو ليه واحد شويه ديال الفرومبواز. فوالا دونك ضفنا ليه شي شويه ديال لاغوم الروح ديال الفرومبواز باش يكون فيه الاحمر غوج فونسي. دونك غوج فرومبواز، ما يكونش غوز، ما يكونش بحال الفريز مفتوح، ويعطينا واحد المنظر اللي هو زوين وكولورون اللي هو زوين. غنخليوه واحد شويه. نقدروا لو بغينا نطحنوه دابا نطحنوه، بغينا نخليوه شويه يبرد نخليوه اللي بغينا، ما كاينش اشكال. اوكي دونك ها هو الكلاصاج ديالنا فيه جيلاتين فيه كلشي. نخليوه نهبطوه شي شويه في هذا الاناء ديال الميكسور باردون ونطحنوه. خصنا نضربوه باش يتطحن باش يولي ليس. ضروري ما نطحنوه ويولي ان كلاصاج ونديرو فوق من التشيز ديالنا. فوالا هو طحناه مزيان، جا في لاكولور ديالو بحال الكاسيس بحال الفرومبواز، تيجي فيه لون واعر. وواحد القضيه تتوقع بزاف الناس هو انه من بعد تنطحنوا لو كلاصاج تيكونوا فيه الفقاعات، كيكونوا فيها الفقاعات ما عمرني ما نطحنوا وفي البلاصه نخويه، نخليوه تيطفى شي شويه ما حدو تيجلس واحد شويه ما حد هاد لي بول دير هاد الفقاعات ديال الهواء تيطفاو بوحدهم وتيتحيدوا. وديك الساعه يمكن ليا كلاصي به لو كاطو ديالي وانا مرتاح. اذا ما تنخرجوش الكاطو ديالنا كيف العاده حتى تيوجد عندي كلشي. وجدت لو كلاصاج ديالي سباشي حدايا، عاد كنجبد لو كاطو ديالي لو كونجيلاتور جامد كونجلي. اول حاجه ما عمرني ما نمشي نحيد البابي ونخوي لو كلاصاج، ما نديرش هاد العمليه. نحاول ما امكن نحيد لو بابي اليمونتير هو الاول من الفوق ومن التحت، لانه بعض الخطرات الا بقى لاصق ليا وديكونجلا الكاطو غيعذبني. دونك نحيد. فوالا هو لو كاطو ديالنا من الفوق ومن التحت
و بيان سور غادي نكلاصيوه شويه علينا، نحاولوا ما امكن نقادوه بلا سباتيل من الفوق لانه كان اون كونتاكت مع لو بابي فيلم، وكاين هاد شويه ديال العويجات فوق منو نقادوه با بروبليم. ومن بعد غادي نخويو هاد النوع ديال لي كاطو اللي هو تشيز كيك ما تيتغلفش فقط كيتكلاصا من الفوق، وغادي نحاولوا فقط يكون الوجه ديالو هو اللي مكلاصي بلو كلاصاج ديال الفرامبواز ولا ديال الفريز با بروبليم. قلنا بانه اللي بغى يدير السيترون راه درناها في الدرس ديال لاموس سيترون، اللي بغى يدير كريمه ديال الحامض يديرها فوق منه، واللي بغى يدير فرامبواز يديروا. هادو هما جوج ديال لي كلاصاج اللي معروف بهم. المونك حتى هو تيمكن لينا نديروه الا بغينا. ومن بعد في المرتبات اللي كتجي اقل من الفرامبواز سيترون المونك تيجي الفاني، اللي ما بغاش هاد الفواكه كلها يدير فاني، واللي ما بغاهمش هادو كلهم تيجي في المرتبه الرابعه الكراميل. والشوكولاط هو اخر حاجه ايفيتي، ما تيديروش ما تيكونش فيه لو كلاصاج ديال الشوكولا. داكور دونك فوالا ها هو لو كلاصاج ديالنا. غادي نحاولوا نغربلوه نصفيوه باردون، ناخذ الصفايه نخويوه في لو ميليو بهذا الشكل. دونك تقريبا 250 غرام تقريبا كتجينا كيشط منها شويه، كتشط منها واحد شويه جوست فوالا. من بعد ما خوينا لو كلاصاج ما نحاولش نشد لا سباتيل ونبدا ندي ونجي، بغيت تخوى ليا كلشي نشد لا سباتيل من الراس ونسد غير هاد الحروف هادو غير بشويه باش ما يدخلش ليا لو كلاصاج ديالي، نسد غير الحروف الجانبيه. لاحظتوا معايا كي كندير دونك غير هاد لي بورن، ما نحاولش نجر الكلاصاج كله لانه باقي خفيف غيتخوى ليا. فوالا انا كلاصيت لو كاطو ديالي. دونك لاحظتوا الا قبضتوا لا سباتيل من الفوق وبقيتو كتمشيو تجيو كلشي غيتخوى لينا في الجوانب، دونك فقط من الفوق. غنخليوه البروده اللي عندي في لو كاطو غطلع ليا لو كلاصاج وغيبرد ليا لو كلاصاج ديالي، ومن بعد نديموليوه. دونك غادي نشارجيو لو شاليمو ديالنا، غنشارجيوه بالغاز ومن بعد نشعلو على لو كاطو ديالنا. اوكي دونك هنا غادي خصني نحيد لو كاطو ديالي ونحاول نشعل عليه على لو كاطو ديالي مجلب، وهو يكون جام ما تسناش يديكونجلا بوحدو. انا اللي تيخصني نديكونجليه بان شاليمو بهذا الشكل هذا، نبقى ندور عليه من الجوانب باش ما يذوبش ليا. بغيتو انا غير يديكونجلا، فرق بين انني تنديكونجلي لو كاطو ديالي على تندوب الكاطو. دونك لاحظوا بشويه عليا غادي نقبط بهذا الشكل ونحاول نهبط المول. لاحظوا معايا بشويه نهبط نعاون المول ديجا راه المول راه سخن، دونك بشويه غنساعدو باش يهبط. فوالا دونك هاهو لو كاطو ديالنا ديكونجليناه تري بيان. اذا من بعد ما تنخليوه يطلق واحد شويه تيخصنا موس منشار ولا واحد ان كوطو شاف، ونحاولوا لاحظوا معايا نهبطوا على لو تشيز ديالنا من لو ميليو من الوسط بهذه الطريقه هذه. فوالا دونك تنهبطوا عليه تيتقسم على جوج ونعاودوا ثاني ندوروا ونقسموه على دو. دونك لاحظتوا هكذا وكل جزء نقسمو بوحدو على جوج، هكذا نقدر نحصل على 8. وكاين اللي تيدير فيه 12، كاين اللي كيدير فيه 10 الاجزاء، شحال ما بغينا تيمكن لينا اليوم نقطعو شحال ما بغينا. دونك فوالا اوكي. احنا قطعنا لو كاطو ديالنا على 8 ديال الاجزاء. فوالا لو تشيز ديالنا بسكوي تحت ولاموس فروماج ولو كلاصاج فريز من الفوق. نحاولوا نديرو ليه انتوش كتكون بحال
تيكيت ميزون على حساب لو ماغازان. الا كانت عندنا اي بولونجري تنحطو فقط لو تيكيت ميزون من الفوق، ديكوراسيون سامبل. و بيان سور هكذا تنكونو كملنا لو كاطو ديالنا تشيز كيك بالفرomاج. اذا كان فوالا ها هو لو كاطو ديالنا. كان هذا درس تاع تشيز ديال الكيك بالفرomاج. نتمنى من الله ان الدرس هذا يكون واضح مفهوم، وإلا كان اي تساؤل مرحبا بكم نجاوبوا عليه، وشكرا لكم.